كيف للذاكرة أن تنسى؟ كيف لها أن تنسى صوت الأرض المرعب بصخبها ووجسها، بهزيزها وعقيرها؟ كيف لها أن تنسى وفي مقدمتها فجر وحدث عظيم لا يغفلان؟ كانت عقارب الساعة تشير إلى 4:17 فجر الاثنين البارد في 6 من شهر شباط عام 2023، حينها زلزلت الأرض في الشمال السوري والجنوب التركي معا. 7.7 درجات على مقياس ريختر كانت كافية لإسدال الستار على أعنف زلزال لم يعشه السوريون منذ أكثر من 850 عاما. في ذلك الفجر الشتوي البارد ومع زلزلة الأرض استفاق السوريون على غير المعتاد، وبعضهم لم يتسن له إلا أن يظل راقدا في نومة أبدية. وأي معتاد هذا عندما يتلخص المشهد بالهرب من تحت أسقف ومن بين جدران منازل وأبنية تتساقط مع صيحات من الخوف والرعب تصدح في كل مكان. إنها صيحات المناجاة تارة والمنادات تارة أخرى. تلاشى الفجر وتجلى النهار، ومع هذا التجلي تكشفت خيوط فاجعة الزلزال المدمر. وفي لغة الأرقام التي وثقها الدفاع المدني السوري فقط 2172 شخصا ارتقوا بفعل النكبة، و2950 شخصا نجحت كوادر الخوذ البيضاء بانتشالهم من تحت الأنقاض جراء الاستجابة ل180 موقعا ضمن 60 مجتمعا بمناطق مختلفة في شمال سوريا. كان فيها أكثر من 580 مبنى مهدم كليا، وما يزيد عن 1578 مبنى آخر مهدم جزئيا. أرقام خلفت مأساة جديدة من التشرد تلخصت بنحو 40,000 عائلة باتت حينها في العراء وبلا مأوى. أيام وليال ثقيلة عاشها السوريون إبان زلزال شباط المدمر، ربما كان الأثقل منها صمت المجتمع الدولي وفتوره والتباطؤ في تقديم الدعم اللوجستي لفرق الإنقاذ التي استنفذت طاقتها بشهادة الاستعانة بمعدات تقليدية بسيطة لإنقاذ العالقين تحت الأنقاض، في وقت كان المحق الوحيد فيه بالصمت هم المنقذون فوق الأرض، وما ذلك إلا ليسمعوا نداءات وأنين ناجين من تحت الركام والأنقاض في صورة مختزلة من مواجع ومحطات قهر ستظل دامغة في مخيلة السوريين إلى الأبد. فكيف للذاكرة أن تنسى فجر شباط البارد؟